نعم، بلغ النبي صلى الله عليه وسلم أن الفرس ولوا بنت كسرى لما مات أبوها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. رواه البخاري. وهذا الحديث أقام قيامة الصحفيين وأشباههم في هذا الوقت، الذين يريدون تحرير المرأة وأنها مظلومة وأنها يجب أن تتولى المناصب القيادية وأنها لأنها إنسان، فهم يضعونها في غير موضعها، يقولون المرأة مظلومة. نقول الظلم هو وضعها في غير موضعها، هذا هو الظلم. وأما الذي يريد أن يضعها في غير موضعها هذا هو الذي ظلمها. أنتم الذين ظلمتموها، تريدون أن تتولى المرأة شيئا لا يليق بها ولا تستطيعه، فهذا هو الظلم. فالحاصل أن هذا الحديث أجلبوا عليه، حتى بعض طلبة العلم غير المتمكنين شككوا في هذا الحديث وتكلموا في البخاري رحمه الله وقالوا كله من أجل هذه الدعاية التي تزعم الانتصار للمرأة. انتصار للمرأة بتحريرها من أحكام الشريعة هذا جور عليها وظلم لها. الشريعة انصفتها، لأن الخالق جل وعلا يعلم حالة المرأة، جعل لها أعمالا لائقة بها وجعل للرجل أعمالا لائقة به، فأي صنف تولى عمل الآخر هذا ظلم. هذا والنبي صلى الله عليه وسلم لعن المتشبهين من النساء، المتشبهين من الرجال بالنساء، ولعن المتشبهات من النساء بالرجال. ومن التشبه أن يتولى الرجل عمل المرأة وأن تتولى المرأة عمل الرجل. هذا من ناحية. الناحية الثانية أن الأمة لن تفلح، يعني الخسارة على الأمة وعلى المجتمع. وليتم المرأة على المناصب، لكن هذه خسارة على المجتمع، لأنها لن تقوم بهذا العمل، لن تقوم بهذا العمل، ليس عندها مؤهلات تقوم بهذا العمل. فهذا جناية على المرأة وجناية على المجتمع، لأنه لا يفلح كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. فالحديث ساقه المصنف هنا في باب القضاء ليستدل به على أنه لا يجوز أن تولى المرأة القضاء، لا يجوز أن تولى المرأة القضاء. ومن باب أولى لا يجوز لها أن تتولى الملك، أن تكون ملكة أو رئيسة جمهورية، لأن هذا ضياع للأمة. لا تفلح الأمة التي تتولى أمرها امرأة، لأنها لا تقدر على القيام بهذا العبء، لا يطيقه إلا عظماء الرجال. كثير من الرجال لا يستطيعون هذا، إنما يستطيعه أفراد من الرجال، فكيف بالمرأة؟ فمن الإنصاف أن توضع المرأة في موضعها اللائق بها، وأن تولى ما يليق بها وتقدر عليه، فهذا خير لها وخير للمجتمع. ومن الظلم للمرأة والظلم للمجتمع أن تولى المرأة القيادات الهامة كالرئاسة على الدولة أو الملك، أو تولى القضاء. تولى المرأة ما تقدر عليه، ما يليق بها، كما قال صلى الله عليه وسلم: والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. فهي راعية في بيت زوجها على ماله، على أولاده، على
على شؤون البيت راعية. هذا الذي تستطيعه المرأة تنتج فيه، والرجال لا ينتجون مثل ما تنتج المرأة في البيت، أليس كذلك؟ لا ينتج الرجال كلهم ما ينتجون مثل إنتاج المرأة في البيت، كما أن المرأة لا تنتج ما ينتجه الرجال خارج البيت، وكل جعل الله له قدره. فالذي يريد أن يرفع المرأة فوق ما تستطيعه هذا قد ظلمها وعاكس الفطرة الإلهية، عاكس الفطرة، ومن عاكس الفطرة فلن يفلح. هذا الشاهد من الحديث، أنه لا يجوز أن تولى المرأة منصب القضاء، ومن باب أولى لا تولى منصب القيادة للأمة. نعم.